السلام عليكم. انا والله ماني تاجر، والله ما عندي حانوت، بصح حبيت نهضر مع هذوك اللي كرديو بزاف على موالين الحوانت. اسمع، انت كي طاحت بيك وما لقيتش خبزه باش تشريها لدارك، وما لقيتش باش تشري حتى حاجة لولادك، وجيت خارج من الدار وضاقت بيك الدنيا وما لقيتش منين تسلف، ومن بعد رحت تجري ورحت مول الحانوت وقلت والله يبقي عليك ستر، كرديني منا حتى لشهر ولا شهرين وراني نسلكك. ومول الحانوت كان راجل معاك وكان فحل معاك وعطالك وهزيت واش تحب، ودير لك ورقة بينك وبينه وكتب لك الدين تاعك هذاك، وهاك ديت وهاك ديت وهاك ديت وهاك ديت. كي لحق الشهر والحق الشهرين، علاش ما سلكش دينك؟ راك في العام وفي العامين لحد الان مازال ما سلكتش، ولي تتهرب وتروح تشري من عند حانوت واحد اخر. est-ce que راك راضي على روحك هكذا وراك كليتهم بالقناعه وديتهم لولادك ووكلت ولادك الحرام؟ غدوه كي يخرجوا ولادك موش متربيين، ولا يطيحوا الكلام ولا يسبوا ولا قدام الناس يتشروا بالاصبع، تقول يا وانا عين وانا بيا حزن. كاينين حوانت بزاف اللي سكروا ما على جال الكريدي بالدين بزاف ونحيتوها على الزواول. بزاف حوانت عملوا faillite وخلاص وسكروا وفقروا على جال هذا الدين، على جال ال carnet. تروح عليه تلقى عنده carnet فيه 300 واحد مكرديين اكثر من 300 مليون. هو عليه الله يهدينا برك.